Hey, salam alaikum. Bon, راح نكملو في لا دوزيام بارتي تاع لو موتيس تاعنا. سي كو في هاد لا بارتي خليتكم تكملوا لو ديزاين تاع لابليكاسيون. انا كيما قلت لكم جي ديجا في هذيك هاد لو جو هذا. انا ما خداليش بزاف الوقت، جي سامبلومون كوبي كولي وتحصلت على الريزولتا هذايا. بون نتوما تاني لازم يكون عندكم الريزولتا هذا. وهنا كيما تشوفوا هنا روج فير، لارير بلون روج فير، اي يلو، جون. هاد لي كود كولور راح تلقاهم في في لا ديسكريبسيون تاع لا فيديو اللي فاتت، ولا ما في لا فيديو. سي كو هادو لي كود كولور اللي قلت لكم عليهم هاهم ليك. سي كو كي نابليكي ومن بعد كي يكون لو مو هذاك مال بلاسي نافيشيو له ان جون، كي يكون في بلاصتو نافيشيو له ان فار. سينو الا لو مو لا لاتر هذيك جو دير ماشي لي مو، الا لا لاتر هذيك نيكزيست با في هذاك لو مون نافيشيو له ديريكتومون روج. اون باس او ستاج سويفون. بون كيما راكم تشوفوا كل حاجه راهي اوردوني. دوكا لازم نديرو هدايا لو منيو تاع لا بوز كيما راكم تشوفوا. تاني نوري لكم تاني كيفاش نقدروا ديبلاسيو لابليكاسيون تاعنا ابارتير من هاد لو بوطون هدايا كيما راكم تشوفوا. باسكو مام هنا ما نقدروش. ما كان ديماري لابليكاسيون مانيش حاب نديماريها، باسكو كان ديماريها ما عنديش بي من نغلق لابليكاسيون. الوغ خلي حتى كي نكملو لا دوزيام فورم هادي. بون جو في كريي نوفيل فورم بي سي ال هكذايا. تو دابور كيما ريت لكم نجيو لهنايا نقولوا لها بلي ان on n'a pas besoin les bordures. هنايا نسحقو بليزيور تي ايماج. تي ايماج الاولى اللي هي لو باك جراوند تاعنا، نشوفو هنايا بيكتشر، نحوسو ديريكتومون على بوز. فوالا بوز. اوكي، يجيبنا لو منيو تاع البوز. كبرها شوية. فوالا فوالا عندنا لو منيو تاع البوز. واش تحقو تاني؟ تحقو دي بوطون، ستادير اون ا بوزوان دو 3 بوطون. نجيبو هنا دي تي ايماج. ليماج الاولى نديرو فيها ان ريزوم، ستادير كونتينيي. فوالا لي بوطون لي بوطون. يا ما تسمع ماشي في الفولدر هذايا، مكسكيوز. c'est que le dossier formation des ADN. Voilà, Delphi TP Motus راهم هنا ريزيوم. اوكي، جبنا لو بوطون تاع ريزيوم نديرها هكذايا. on va simplement faire des copier-coller. voilà، نحطوهم في الوسط ونضميوهم. دوكا هادي نبدلو لها، نعطو لها ليماج تاعها. لا دوزيام سي لو ريستارت. فوك طوندي الدوزيام هي تاع لو ريستارت لود. راهي ريستارت. فوالا. pour la troisième c'est le exit. نخرجو من l'application. exit راهي exit. اوكي. بون هذه هي هذا هو المنيو بوست تاعنا. سي كو دوك نجيو لو بوطون هذا اكزيت، نقولوا له كون اون كليك دسو واش يصرى؟ راح يغلق لابليكاسيون. صح. لابليكاسيون هي لا فورم برينسيبال تاعنا هي لا فورم 1. هاد لا فورم 2 تاع لو اكزيت. صافي هنا واش نقولوا له؟ نقولوا له هو احنا جوست نغلقوا لا فورم برينسيبال، لابليكاسيون تتغلق اوتوماتيكمون. صافي نقولوا هنا فورم 1 بوين كلوز. كيما راكم تشوفوا هنا يعطينا هنا ايرور. باسكو علاه؟ باسكو ما على بالوش شنو هادي فورم 1. كي تحبوا تيتيليزيو اون فورم اون اوتر فورم اللي ما راهيش في هذيك لا فورم، تجوا لهنا تكتبوا هذاك لو كود لا لين دو كود، وتجوا لهنا تقولوا يوز انيت. يوز انيت
voilà, je vais utiliser le unit 1.pas, c'est-à-dire la forme 1 في la forme 2. voilà juste cliquer عليها et ben voilà عندنا la forme تاعنا. هنا سي بون راكم بون ما كملش الاخرين حتى كي نخدمو نجيو لهنا نديرو لا سويت ولا بون نجيو لهاد الريزوم تاني نسحقوه ميكسكي نقولولو بلي هاد لا فورم 2 اللي رانا فيها بوان كلوز باش يخلينا نكملو نلعبو. فوالا يونجستري سا نجيو لهنايا لو منيو هدايا نجيو لو منيو كي نكليكيو عليه واش نقولولو بلي افيشينا الفورم 2 بوان شو مودال. قولي علاش انا ما عرفتش شنو الفورم 2. نجيو كيما وريت لكم هنا اونيت 2 اون كليك دوبل كليك و فوالا جاب اليوزرز تاعها. كي نديماريو لابليكاسيون كاين بوكو دو شوز كيما راكم تشوفوا مازال ما لحقناش لو فري ريزولطا مي بون. كليكيو هنا على المنيو قولوا له هنا ريزوم يعاود يرجعنا كي نكليكيو على اكزيت يبان يطلق ديريكتومون لابليكاسيون تاعنا. الحاجه الاولى اللي راكم تكونستاتيوها سي با بو سي با دو تو بو كيما راكم تشوفوا لو غري هدايا ماشي كيما لابليكاسيون اللي وريت لكم. الحاجه الاولى سي كو اون فا انلفي هذاك لو غري ونرجعوها ترونسبارون. نجيو لهنايا نروحو للكود نروحو لهنا الكود هنا اون فا اجوتي اون بروسيدور تاع لا ترونسبارونس. انا ما نحفظش لي بروسيدور جوست ندير ديريكتومون كوبي كولي ماشي عيب نورمال. هذه هي لا فونكسيون تاع لا ترونسبارونس ما حاش نخدمها انايا. تاني نعطيكم ان كونساي اللي انايا الحمد لله نجحت فيه سي كو ما نحفظش لي كود جابخون با. بون كاين دي كود تحفظهم او كور دو او كور تاع لا براتيك اكسيتيرا مي الحمد لله كاين جوجل حاجه يسحقوها جوجل هاو تو ولا ليست فيو ليست بوكس كاونت كيفاش نجيب الكاونت اكسيتيرا اكسيتيرا كيفاش ندير لا ترونسبارونس يعطي لك كلش ما تحفظش ما تعمرش راسك بهاد لي كود اكسيتيرا تولي او نعرف لي كود نو سا سير ريان بور موا سا سير ريان. بالك دوطخ يقول لك او عارض انايا سا سير ريان نحفظ لو كود لي ديجا كاين بلاصتو. بون ما علينا شنو لو كود تاعنا هنا واش درنا اون كوبي كولي اون انسيري لا بروسيدور هادية لا بروسيدور اون انسيري ديريكتومون في الكود تاعنا اون بروسيدور كيما تعلمتو في الباسكال. نخدمو لي بروسيدور واش فيها لا بروسيدور هادي ا فورم كولور ا فورم نمدو لها elle prend le T form. Le T form c'est la forme هادية. le boolean c'est-à-dire si true ou false. A forme transparence color égale le boolean حنا حنمدو لها true ou false وبعد يشد لا فورم هادي بوان كولور يمدها لا فورم تاعنا c'est-à-dire la couleur تاع لارير بلون تاعنا حتولي ترونسبارون باسكو انا ترونسبارنت كولر ايغال ترو. دونك نشوفو كيفاش بون هنا لو كان ديماريوس يسباس ريان كيما تشوفوا مازال لو غري تقولي علاش غري بون باسكو مازال ما ابليكيناش هاد لو غري هاد لا ترونسبارونس على لا فورم تاعنا. كيما راكم تشوفوا حطينا برك لا بروسيدور كي تحطاك شغل ما عيطلاش شغل ما درنا والو باي. الوغ حنا نكليكيو هنايا كليكو هنا في الفيد هذايا نجيو لهنا لا فورم نروحو ليفينمون اون شو واش نقولولو نقولولو نستعملو هاد لو سيت ترانسبارونس واش عنده دو بارامتر. عنده لو بروميي سي تي فورم دوزيام سي البوليان. لو تي فورم تاعنا سي تي فورم 1 سي فورم 1 جو ميكسكيوز سي فورم 1. الدوزيام سي ترو نقولولو وي ابليكي لا ترانسبارونس ديماري اي بوم فوايي راكو تشوفو دوكا ابليكا لا ترونسبارونس. هنا مازال ما ابليكاش باسكو ما طبقناش عليها مي دوك تشوفو كيفاش اون فا براتيكي لا ترونسبارونس على البوز. مي كيما راكو تشوفو لو ريزولطا راهو بان لنا هنايا بلي الي ترونسبارونت. نجيو حاجه تاني نجيبو هاد لا فون تاعنا حبيت نحطها او ميليو تاع ليكرون باش مقعدش نشوف دو كوتي
وين راهي سنتر ديسكتوب سنتر باش يجيبها لي اون ميليو تاع ليكرون صح. دوكا نجيو لا فورم 2 كيف نجيو ديريكتومون لا بروسيدور هذيك اللي اكزيست في الفورم 1. الور ما كان نعاود نكتبوها هنا جيست نجيو ديريكتومون اون شو هنا تاني باش نعلمكم باللي تقدروا تستعملوا دوطخ بروسيدور راهم في الفورم 1 هكذا. الور باش كيفاش نستعملوا هاد لا بروسيدور اللي راهي سي ترونسبارونس هذه راهي في لا فورم 1 كيفاش نستعملها لا فورم 2 بلا ما نعاود نكتبها هنا. الور تو سامبلومون نكتبوا فورم 1. علاش نكتبوا فورم 1 باسكو جبنا اليوزز تاعها ستادير نقدروا نستعملوا كامل لي زوبجي اللي راهم فيها. هنا نقولوا له set اصلا نجيو كوبي كولي set transparence je pense attendez لازم نعرفوها من فوق سي با اسكو لي ديكلاري اني با ديكلاري لازم نديكلاريوها هنايا باش يعرفها. نقولوا له هنا set transparence نقولوا له بلي املك لي زوبجي تاعها فوالا شوفوا هنايا عقلها باسكو لو كان تحطوها هنايا ديريكتومون داخل لو كود وما ديكلاريوهاش هنايا في لي تيب ما حش يعقلها ما حش يعقلها دوت بون هنا تمشي نورمال بصح في دوطخ فورم ما حش يعقلها باسكو علاه شغل هادي لو تيب هناك شغل هادي لا كارت ديدونتيتي تاع هاد لا فورم هادي تقول له يجي ما يروحش يحوس يقرا كامل الكود يسوفي برك يجي لهنا يشوف اسكي ليكزيست هذاك لا بروسيدور ولا هذاك لوبجي لي ديت اكسيتيرا اكسيتيرا. بون هنايا انا شفنا هادي نجيبو كملو ديريكتومون نقولوا له بلي هنا واش رانا في الفورم 2 نقولوا له لا فورم 2 هادي ابليكي عليها لا ترونسبارونس. فوالا نجيو لهنايا برك نقولوا له بلي لا بوزيسيون تاعها سي لا ميم جيبها او ميليو ديكرون ديماري وراهي ليرور انساتيزي ديكلاراسيون دي فورم insufficient declaration je sais pas علاش يعني نسيت فريمون نسيت علاش. بون باش ما نزيدش نطول عليكم جو في ديريكتومون كوبيي هاد لا فونكسيون ونستعملوها ديريكتومون هكذا باش ما نطولوش في الفيديو. ما من بعد نقول لكم راهو لو سوسي نعاودش لا فيديو هذه اللي ديجا باسي 13 مينوت باش نعاود لها نو نو نعاودلهاش. في ديريكتومون ابليكي لا ترونسبارونس فوالا exit et voilà elle disparaît. Démarrer et voilà quand cliquer هنا elle va disparaître. voilà بون هادي هي في هاد لا فيديو يفونطري هكذا جو بونس راح نطولوا صح في هاد لو تي بي مي ان شاء الله راح نتفاهموا. لا البروشان ابيزود تاعنا حيكون كيفاش نديبلاسيو هاديا هادي الحاجه الاولى نديروها وكيفاش نجيبوا هذاك لو فيشي اللي قلت لكم عليهم تاع لي مو كيفاش نحطوه هنا داخل لي سيو وكيفاش نجيبوا نراندوميزيو هكذا نجيبوا شغل اون فا راندوميزي شغل نجيبوا كيف نقولوا ان مو فوالا نجيبوا ان مو هكذا الياتوارمون ونخدموا به ونلعبوا به. هذه هي الي يقول لا فيديو بروشين ان شاء الله.